رحلة كروز الخليج 2026، رحلة فخمة وراحة ومتعة بكل لحظة. الكروز مو مجرد باخرة، لا، هذا عالم كامل من الرفاهية. الغرف راح تطلع على البحر، ومطاعم من كل أنحاء العالم، وحفلات ومسابح وسبا، وفعاليات ليلية ونهارية، وسهرات جوها خيالي. راح تعيش تجربة مختلفة بكل يوم، من استرخاء على البحر إلى مغامرات وأنشطة مميزة ما تنمل. كل شي مرتب حتى تحس إنه أنت فعلا بعطلة العمر. والرحلة راح تشمل لك الأحلى وجهات الخليج، من دبي والدوحة والبحرين وأبو ظبي وجزيرة صير بنياس، والعودة إلى دبي. يعني كل محطة هناك راح تشوف مناظر تخبل من السفينة. والأهم، كل شي مشمول لك، من الطيران الدولي والفيزا وإقامة فندقية ليلتين بدبي، وواي فاي مجاني، واستقبال وتوديع. يعني من تطلع لحد ما ترجع كل شي مرتبي لك. وإذا كنت تريد تعرف أكثر عن باقي التفاصيل، تقدر تتواصل ويانا هسه.